السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبيباتي في وصفة اليوم إن شاء الله تحت طلب صديقة أو متتبعة في اليوتيوب. طلبت مني وصفة السعال أو الكحة الناشفة مع البلغم، لذلك أحببت أن أشاركها وصفتي لأطفالي. وجربت هذه الوصفة كثيرا وجربتها الأسبوع الماضي، فكان حبيبي ياسر كان عيان بالكحة الناشفة وكذلك البلغم، وفي 3 أيام الحمد لله تحسن. الوصفة سهلة وموجودة في كل بيت أكيد. الحليب ضروري لأطفالنا صباحا ومساء، فهذه أشياء لا يعلى عليها. للتخلص من السعال الكحة الناشفة، السعال الجاف وكذلك طرد البلغم، نأخذ كأس من الحليب. الكأس الحليب يكون صغير لأنهم لا يستحملون مذاق الزنجبيل، ونأخذ ربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل سواء الطري أو إذا لم يكن موجود طري فنستعمل المطحون الذي نستعمله في الأكل. نأخذ ربع ملعقة نسخن الحليب أولا، ثم نأخذ ربع الملعقة من الزنجبيل نضعه في الحليب مع القليل من العسل أو السكر حسب المتوفر. هذه الوصفة لا تصلح للأطفال أقل من السنة. الأطفال الذين هم أكثر من سنة هم الذين يتلقون هذه الوصفة أو هذا العلاج. خذ هذه الوصفة مرتين في اليوم في الصباح، وكذلك كأس مخلوط بالزنجبيل في المساء قبل النوم. ونصيحة أن لا نأخذ الماء، لا نعطيهم الماء البارد. إذا أرادوا أن يشربوا الماء فنعطيهم ماء دافئ، وبالشفاء والعافية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.